وين هيدا؟ ميا. Bonsoir سارة. Bonsoir زين. أهلين ميا. تفضلي. It's okay، رح ابقى هون. سارة أنا فلي، بس قبل ما فل في كم شغلة حابة أقول لك إياها. أنا كان فيي أبقى هون وجرب أعملكم مشاكل، خاصة من بعد ما عرفت إنكم رجعتوا بالوقت اللي أنا ما كانت منتهية بالنسبة لإلي القصة بعد، لأنه كنت مفكرة إنه زين عم بياخد وقته كرمال يرجع يصير منيح. هلأ فهمت كل شي، بس على كل حال أنا ماني من هالأشخاص، مش أنا اللي بفرق بين اثنين بحبوا بعض. لما إجا زين لعندي على إسطنبول وعرض علي إني أشتغل بموزايك، دغري قبلت وجيت أشتغل. رجع صار في feelings ورجع صار في علاقة يمكن بيناتنا، بس بالنهاية لو حبينا بعض مزبوط ما كنا تركنا. بتعرفي سارة، أنا قطع علي كتير والحياة كتير علمتني أشياء، وأكتر شي تعلمته هو إنه الكره والغيرة بيدمروا للإنسان من جوا. وأنا شخص كتير بحب حاله وعندي ثقة بحالي كتير كبيرة، so no way يكون من هالأشخاص. ف أنا جيت لهون بس كرمال قلكن إنه already قلت له لزين قبل إنه أنا رح أبعت إيميل بكل الشغل يلي كنت مبلشة فيه كرمال تقدروا تسلموه لحدا تاني، وكرمال أتمنى لكم حياة كتير حلوة وأتمنى لكم كل الخير، وإن شاء الله بتعيشوا الحياة اللي بتتمنوها. Bye. ميرسي ميا. Bye bye ميا. Good luck. Thank you. الكن كمان. Bye.